Bonjour, في لا سيونس اللي فاتت شفنا لي زيفيكتيف et les fréquences. وفي هاد لا سيونس هادي غادي نشوفو لي زيفيكتيف et les fréquences cumulées. Les effectifs et les fréquences cumulées permettent de connaître le nombre d'observations supérieures ou inférieures à une valeur donnée. Alors, هاد les fréquences ou les effectifs cumulés علاش كنحسبوهم باش نجاوبو على واحد النوع ديال الاسئله اللي كيقولوا مثلا شحال العدد ديال الناس اللي حنا دايرين عليهم الاحصاء عندهم واحد القيمه كبر من واحد لو كاركتير او لا صغر من واحد لو كاركتير. نعطي مثلا درنا واحد لي ستاتستيك على لي نومبر دو فامي selon le nombre d'enfants. مثلا لي فامي شحال من enfants عندهم. alors شنو كينفعنا لي زيفيكتيف ولا فريكونس كومولي؟ نقدروا نقولوا شحال النوع ديال شحال العدد ديال لي فامي اللي عندهم قل من 3 الدراري، ولا شحال من العدد ديال لي فامي اللي عندهم اكثر من 2 دراري. هاد النوع اللي فيهم سوبيريور ولا انفيريور ما كنقدروش نصاوبوهم غير ما كنقدروش نجاوبوا عليهم من لي زيفيكتيف ولا لي فريكونس، خصنا نحسبوا لي زيفيكتيف ولي فريكونس كومولي. الوغ الطريقه ديال الحساب غادي نوضحها في لي دو طابلو. درنا بروميير طابلو على نحسبوا فيه لي كومولي بالنسبه لي زيفيكتيف، و دوزيام طابلو غادي نحسبوا فيه لي فريكونس كومولي. الوغ بالنسبه بروميير طابلو غادي نحسبوا لي زيفيكتيف كومولي. عندنا جوج ديال الانواع، افيكتيف كومولي كرواسون و افيكتيف كومولي ديكرواسون. هما اللي كنقولوا بالاحصاء يعني بالعربيه، الناس اللي قارين الاحصاء بالعربيه هما اللي كنقول لهم حصيص متراكم تزايدي وحصيص متراكم تناقصي. الوغ طريقه الحساب راه باينه من الاسم. هنا عندنا ان اي كومولي كرواسون، لا فالور كتكون غاديه وكتزيد لان كرواسون. شنو كنديروا في لاكاز الاولى؟ كنديروا الان اي. في لاكاز الثانيه ان اي الاولى زائد ان اي الثانيه. في لاكاز الثالثه ان اي الاولى زائد ان اي الثانيه زائد ان اي ثلاثه. يعني هنايا 50، هنا 50 زائد 17 اللي هي 67، وهنا 50 زائد 17 زائد 20 اللي هي 87. بالنسبه لديكرواسون العكس، القيمه غاديه وكتنقص. هنا باش كنبداو بلو توتال اللي هو 87. هنايا في لاكاس الثانيه غنديروا 87 ناقص ان اي الاولى اللي هي 50. الوغ 87 ناقص 50 هي 37. بالنسبه للاكاس الثالثه غادي ندير 37 ناقص ان اي الثانيه اللي هي 37 ناقص 17 هي 20. الوغ هنا الطريقه ديال الحساب وباينه غير من الاسم، لان كرواسون كيكون تزايدي و ديكرواسون كتكون القيمه غادا وكتنقص. بالنسبه الان هنايا بغيت نكتب لكم هاد لي موكلي هادو باش نتوما تبقوا عاقلين عليهم وتعرفوا منين تطرح لكم السؤال فيه مثلا quel est le nombre de familles ayant مثلا 2 enfants ou moins ولا ayant 3 enfants ou plus. هاد النوع ديال الاسئله انا حطيت لكم هنايا لي موكلي. الا كان السؤال فيه او موان راه كتحتاج هاد لا كولون، والا كان السؤال فيه او بلس راه كتحتاج هاد لا كولون هادي. ندوزو للطابلو ديال لي فريكونس كومولي. الوغ حتى لي فريكونس فيهم لي فريكونس كومولي كرواسون لي فريكونس كومولي ديكرواسون. الطريقه ديال الحساب ما علينا الا نحسبوا بعدا لا كولون ديال لي اف اي لي فريكونس عادي. طريقه الحساب درناها في لا فيديو اللي قبل ولكن نعاودوها. مثلا ان اي هنا اف اي الاولى هي ان اي الاولى مقسومه على التوتال. بالنسبه للاف اي الثانيه هي ان اي الثانيه مقسومه على التوتال. بالنسبه للاف اي الثالثه هي ان اي الثالثه مقسومه على التوتال. وهنايا لو توتال ديال الاف اي قلنا ضروري يكون كيساوي 1 اللي هي زعما 100%. الوغ بالنسبه لاف اي كومولي كرواسون نفس الطريقه اللي درنا في ان اي كومولي كرواسون. فهنا كناخذوا الاف اي الاولى، هنا كناخذوا اف اي الاولى زائد الاف اي الثانيه، وهنا كناخذوا اف اي الاولى زائد الاف اي الثانيه زائد الاف اي الثالثه اللي نورمالمون هي توتال. بالنسبه لاف اي كومولي ديكرواسون هنا كنبداو بالقيمه الكبيره اللي هي التوتال، لان حنا غنمشيو غنبداو نقصوا ديكرواسون. هنايا كناخذوا 1 ناقص القيمه الاولى ديال الاف اي اللي هي 1 ناقص 57 اللي هي 43. في لاكاز الثالثه شنو كنديروا؟ 1 ناقص 57 ناقص
0.2 يعني 0.43 ناقص 0.2 اللي هي 0.23. الوغ الطريقه ديال الحساب باينه. وحتى هنايا في لي اف اي عندي دي موكلي. بالنسبه لي فريكونس، النوع ديال الاسئله اللي كنجاوبوا على بهم بلي فريكونس كومولي هما مثلا ماشي كاين لو نومبر. الا كان لو نومبر كنجاوبوا بليفيكتيف. الا قالنا كيلي لو بورسونتاج، الوغ حنا كنجاوبوا بلي فريكونس كومولي ملي كتكون لا كيسيون فيها كيلي لو بورسونتاج مثلا دي فامي ايون دو زونفون او موان. الا قالوا لنا او موان غادي نجاوب بلا كولون ديال لي كومولي كرواسون. انا كاتبه لكم هنا لي موكلي. الا قالوا لنا كيلي le pourcentage des familles ayant 3 enfants ou plus كنجاوب لان او بلس كنجاوب من هاد لا كولون هادي. الوغ انا كتبت لكم هنا لي موكلي باش السؤال ما تحيرش. الا طلبوا لكم لو نومبر كتجاوبوا بلي زيفيكتيف كومولي. الا كان لا كيسيون فيها او موان كتجاوبوا بلي ان اي كومولي كرواسون. الا كان او بلس كتجاوبوا لي ان اي ديكرواسون. بالنسبه الا كانت لا كيسيون طالبين فيها لو بورسونتاج راكم كتجاوبوا بلي فريكونس كومولي. الا كانت لا كيسيون فيها او موان كتجاوبوا بلي فريكونس كومولي كرواسون. الا كانت لا كيسيون فيها او بلس كتجاوبوا ب لا كولون ديال لي فريكونس كومولي ديكرواسون. هادشي غادي نديرو اون ابليكاسيون في واحد ليكزيرسيس جاي في هاد لا فيديو من بعد. الوغ دابا غادي ندوزو الحساب. يعني حنا دابا سالينا التعمار ديال لو طابلو ستاتستيك، غادي نوليو نبداو نحسبو دي فورمول. الوغ لو شابيتر سميتو لي برينسيبال كاركتيرستيك دون سيري، يعني شي حاجه مميزات لهاد لا سيري ستاتستيك. كاينين لي كاركتيرستيك دو لا فالور سنترال، يعني كاين واحد المميزات لواحد لا سيري اللي كيهتموا بالقيمه الوسطيه اولا لا فالور سنترال. من بينهم اولا لا موين، القيمه الوسطيه سميتها بالعربيه القيمه الوسطيه. الوغ الطريقه ديال الحساب ديال هاد لا موين، اولا لا موين كتسمى اكس بار، يعني اكس فوقها واحد شرطه كتساوي سيغما ان اي اكس اي، يعني سيغما ديال لي ان اي مضروبين في لي اكس اي. لي ان اي هما قلنا لي موداليتي ولي اكس اي هما لي زيفيكتيف مقسومه على ان كبيره. ان كبيره هو لو توتال ديال لي زيفيكتيف ولا كتسمى لا طاي ديال لا بوبولاسيون. الوغ حتى هذه غادي نديروها في ليكزيرسيس ونشوفوا كيفاش كنطبقوها على واحد طابلو ستاتستيك باش نحسبوا لا موين. الوغ لابليكاسيون ديالنا شنو كتقول؟ soit le tableau suivant relatif au nombre d'heures travaillées par les employés d'une entreprise. alors حنا درنا واحد الاحصاء لي زومبلويي ديال واحد لونتربريز، الناس اللي خدامين في واحد لونتربريز باعتبار الساعات ديال الخدمه ديالهم، يعني المعيار اللي خدينا هو الساعات ديال الخدمه اللي كيخدموها. الوغ لي دوني ديال الطابلو شنو فيهم؟ عندنا واحد لومبلويي ان سول لومبلويي ترافاي 4 heures كيخدم 4 ديال السوايع. عندنا 8 ديال لي زومبلويي هما اللي كيخدموا 5 ديال السوايع، وعندنا 9 ديال لي زومبلويي كيخدموا 6 ديال السوايع، وعندنا 5 ديال لي زومبلويي كيخدموا 7 ديال السوايع، وعندنا 20 امبلويي كيخدموا 8 heures، وعندنا 3 امبلويي كيخدموا 9 heures. الوغ التوتال ديال لي زومبلويي هو 46. نشوفوا لي كيسيون ريلاتيف لهاد الطابلو هذا. الوغ لو طرافاي ا فير في هاد لابليكاسيون هادي بريسيزي لا بوبولاسيون étudiée et sa taille. مطلوب منا نحددوا لا بوبولاسيون يعني الساكنه الاحصائيه ولا طاي ديالها يعني لو نومبر ديال الناس اللي كيكونوا ديك لا بوبولاسيون. مطلوب منا اوسي بريسيزي لو كاركتير، نحسبوا لو كاركتير sa nature ou le nombre de modalités. السؤال الثالث quel est le nombre des employés ayant des heures de travail plus ou égal à 6 heures. هنا غادي نحتاجوا الكومولي. لا كيسيون الرابعه calculer et interpréter la moyenne. الوغ غادي نحسبوا لا موين ولا فورمول ديجا عرفناها عندنا، وغادي نديروا لانتربريتاسيون يعني واحد لا فراز نقولوا فيها اش كتعني ديك لا موين. هذه هي لانتربريتاسيون. الوغ نبداو بلا كيسيون الاولى بريسيزي لا بوبولاسيون étudiée. هاد لا كيسيون هادي راه من لا سيونس الاولى وحنا كنجاوبوا عليها. بالنسبه لا بوبولاسيون لو كاركتير راه 3 ديال السيونس هادي وحنا كنجاوبوا على هاد لا كيسيون. نعاودو دابا نجاوبوا عليها. بريسيزي لا بوبولاسيون étudiée et sa taille. الوغ لا بوبولاسيون étudiée هما الناس اللي درنا عليهم الاحصاء. شنو هما في هاد لوكا؟ هما لي زومبلويي ديال لونتربريز. الوغ في لا ريبونس لا بوبولاسيون هما لي زومبلويي ديال لونتربريز. بالنسبه لا طاي ديال لا بوبولاسيون هما التوتال ديال هادوك لي زومبلويي، وفي ليكزيرسيس عندنا 46 هو التوتال ديال لي زومبلويي هنايا
في لو توتال عندنا 46. بالنسبه لا كيسيون الثانيه بريسيزي لو كاركتير. لو كاركتير هو المعيار اللي على اساسه درنا هذا الاحصاء. الوغ المعيار اللي خدينا هنايا هو لو نومبر دور طرافاي، شحال ديال السوايع كيخدموا دوك لي زومبلوي. الوغ في لا ريبونس غادي نديرو لو كاركتير سي لو نومبر دور طرافاي. لا كيسيون الكماله ديال لا كيسيون سا ناتور. الوغ نعاودو نفكروا، وهذا الشيء راه شفنا في لا سيونس الاولى الانواع ديال لي كاركتير اللي كاينين. كاين كاركتير كونتيتاتيف هو اللي كنعبروا به بكلمات، اللي هنايا كنلقاو مكتوبين كلمات. وكاين لو كاركتير كونتيتاتيف اللي كنلقاو هنا مكتوبين ارقام دي شيفر. الوغ في هذا لو كا راه كونتيتاتيف لان هنا كاتبين دي شيفر. وبالنسبه للكونتيتاتيف فيه جوج انواع. كونتيتاتيف كونتينيو كيكون هنا كاتبين دي شيفر، هو اللي كيكونوا عباره عن مجالات دي زانترفال. وبالنسبه للكونتيتاتيف ديسكري كنكونوا كاتبين هنايا دي نومبر اونتي، يعني ارقام صحيحه ماشي دي زانترفال. الوغ في هذا لو كا راه كونتيتاتيف ديسكري. الوغ بالنسبه لا ناتور دو كاركتير كونتيتاتيف ديسكري. لا بارتي الثالثه من هاد لا كيسيون هو قالوا لنا لو نومبر دو موداليتي. لي موداليتي هما هاد لي اكس اي هادو. غادي نشوفوا شحال من واحد عندنا هنايا. عندنا 1 2 3 4 5 اي 6، يعني عندنا 6. الوغ في لا ريبونس غادي نديرو لو نومبر دو موداليتي 6 موداليتي. ندوزو لا كيسيون الثالثه هنا فين غادي نركزو باش غادي نخدمو داك الكومولي اللي شفنا. Quel est le nombre des employés ayant des heures de travail plus ou égal. Alors هنايا قالوا plus. رجعنا لي طابلو لي مو كلي فين كاين plus. alors بعدا اولا هما قالوا le nombre des employés، يعني حنا غادي نشوفوا l'effectif cumulé ما غنشوفوش لي فريكونس cumulé. كون قالوا لنا quel est le pourcentage des employés غادي نشوفوا لي فريكونس. alors هنايا قال لنا le nombre des employés، يعني غادي نشوفوا الطابلو غادي نحسبوا الكومولي ديال لي زيفيكتيف. ولكن ان كومولي غنحسبوا واش الكرواسون ولا ديكرواسون غادي نشوفوا لي مو كلي. هنا عندي بلس في لا كيسيون عندي بلس. الوغ ديجا عطيتكم لي مو كلي بالنسبه للبلس راه كنديروا الان اي كومولي ديكرواسون. الوغ انا غادي نحسب باش نجاوب على هاد لا كيسيون خصني نحسب واحد لا كولون ديال لي كومولي ديكرواسون. طريقه الحساب راه قلنا كنبداو بلو توتال. مادام انا عندي هنا الديكرواسون يعني غنبدا باكبر قيمه وحنا غاديين وكنزلوا. كنبدا باكبر قيمه اللي هي لو توتال. القيمه الثانيه هو لو توتال ناقص ان اي واحد. 46 ناقص 1 كتساوي 45. 45 ناقص 8 كتساوي 37. 37 ناقص 9 كتساوي 28. 28 ناقص 5 كتساوي 23. و23 ناقص 20 كتساوي 3. انا حسبت دابا الكولون ديالي ديال ان اي كومولي كرواسون. دابا غادي نحاول نجاوب على السؤال لان فيه بلس. السؤال شنو كيقول لنا؟ شحال العدد ديال لي زومبلويي اللي كيخدموا 6 ديال الساعات ولا اكثر. الوغ لا كولون ديالي هنا غادي نمشي جهه 6 ديال الساعات. عندي هنايا 37 امبلويي كيخدموا 6 ساعات ولا اكثر. الوغ في لا ريبونس ديالي غادي ندير 37 employés travaillent 37 employés travaillent ENT à la fin travaillent 6 heures et plus. يعني 37 employés كيخدموا 6 ديال السوايع ولا اكثر. الوغ طريقه الجواب قلنا كنشوفوا واش مطلوب منا لو نومبر ولا لو بورسونتاج. بويسكو مطلوب منا لو نومبر كنخدموا لي زيفيكتيف كومولي، وكون كان مطلوب منا لو بورسونتاج غادي نخدموا لي فريكونس كومولي. وكنشوفوا الحاجه الثانيه واش قال لنا في السؤال بلس ولا موا. الا قالوا لنا بلس راه كنخدموا لي كومولي ديكرواسون، الا قالوا لنا موا راه كنخدموا لي كومولي كرواسون. هادشي راه عطيتكم في لي مو كلي هنا في لو طابلو تبقاو عاقلين عليهم. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالوا لنا كالكولي اي انتربريتي لا مويان. بالنسبه للكالكول ديال لا مويان خصنا غير نشوفوا العلاقه، يعني هذه خصكم تحفظوها. نبداو بلا بارت. هاد العلاقه هذه غادي ناخذوها وغادي نحطوها هنايا كتساوي. الوغ نبداو نحسبوا السيغما ديال ان اي اكس اي. شنو كنقصدوا بالسيغما ديال ان اي اكس اي؟ بالنسبه للناس اللي ما عارفينش هاد لا فورمول شنو كتعني. سيغما كتعني الجمع. يعني شنو كتعني هاد لا فورمول؟ هي انا غتاخد شاك ان اي غادي تضربها في اكس اللي مقابله معاها وغادي تجمع التوتال ديالهم
سيغما كتعني التوتال ديال هاد الضرب هذا. الوغ انا شنو خصني ندير؟ خصني ندير واحد لا كولون فيها لي ان اي فوا اكس اي، وفي التالي غناخذ المجموع ديالهم هو اللي كيتسمى سيغما. هو هذا الرمز هذا بالنسبه للناس اللي ما عارفينش. الوغ نبدا نحسب في لا كولون ديالي ان اي اكس اي. كيفاش كنحسبها؟ كناخذ لي اكس اي هنايا وكنضربهم في لي ان اي اللي مقابله معاهم، يعني 4 في 1 هي 4، 5 في 8 هي 40، و6 في 9 هي 54، 7 في 5 هي 35، و9 في 20 هي 160، 9 باردون 8 في 20 هي 160، و9 في 3 هي 27. هذه هي الطريقه باش كنحسب لي ان اي اكس اي. الو شنو غناخذ؟ انا غناخذ التوتال. شنو هو التوتال؟ هي 4 زائد 40 زائد 54 زائد 35 زائد 160 زائد 27، هو توتال 320. هاد 320 هذه هي سيغما ان اي اكس اي، هي اللي غنحطو هنايا في المقام. بالنسبه لان كبيره، شنو كتعني ان كبيره؟ كتعني التوتال ديال لي ان اي اللي هي لا طاي ديال لا بوبولاسيون، هو التوتال ديال الناس اللي درنا عليهم الاحصاء، هو 46 امبلوي. الوغ شنو غادي ندير؟ غندير 320 مقسومه على 46. فوالا في عندنا اكس بار كتساوي سيغما ان اي اكس اي سور ان كتساوي 320 مقسومه على 46. 320 مقسومه على 46 كتساوي 6.95. لا بارتي الثانيه ديال لا كيسيون قالوا لنا انتربريتي لا موين. شنو هي انتربريتي لا موين؟ هي هذاك الرقم اللي لقينا اكس بار كتساوي داك الرقم شنو كيعني من الناحيه الاحصائيه، شنو كيعني. الوغ هاد 6.95 شنو كتعني؟ كتعني les employés de l'entreprise travaillent en moyenne 6,95 heures. يعني بطريقه متوسطه او موين هاد لي زومبلويي كيخدموا 6 ديال السوايع فاصله 95. هادشي اللي كتعني هاد لا موين هادي. كنقولوا les employés de l'entreprise travaillent en moyenne 6,95 heures. الوغ كنتمنى هاد لا فيديو تكونوا استفدتوا منها كيفاش كنحسبوا لي زيفيكتيف ولا فريكونس كومولي، فاش كنستعملوهم، كيفاش كنقدروا نجاوبوا على الاسئله اللي متعلقين بهم بالنسبه للبلوس والموا، وكيفاش كنحسبوا لا موين، وكيفاش كنانتربريتيو لا موين. هادشي اللي مطلوب منكم تاخذوا من هاد لا فيديو. الا استفدتوا من هاد لا فيديو نيزيت با دو سابونيو جيم و بارطاج.